يا عمار، يا سامحني، نقصد يا عمار، يا عمار tout simplement. شوية فياقه. C'est de l'amateurisme اللي قاعد تعمل فيه، والله برجولية c'est de l'amateurisme. يا ودي شوية تركيز يا عايش ولدي. تو عندك صاحبك لهنا، من المفروض انك تكوفريه. ماهوش صاحبي برشا عم رشيد. شو مش صاحبي؟ وبربي سامحني عم رشيد، انا كي نكوفري صاحبي هذيا وهذيا وذيك وذيك وذاك من غاديك، اش نعمل؟ تو انا نفدلك هونيا، نفدلك ماني الاخرين، هذاك وهذاك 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 وهذاك، حط لهم رجب والبرقاوي، من الواحد حطيتهم من فوق انا. عم رشيد، انا جيت من لوطه مش من فوق. ايوه ولينا نبلبزوا تويكا. شو يا عمار؟ شو يا عمار؟ رقاع تعطل في سيرورة العمل، لو نبه عليك. شو يقول لي سارة سيرورة قدام زملائي، كنت تسمع مرتي يقول لك خالد في البنات. يوه يوه هيا انضباط انضباط. وانت هايفة، انت شبيها هايفة؟ انت مو غطي لي جنابك عاد. كيفاش باش نلف على جنابي؟ والتالي هذاك من تالي هذاك شنو هذاك؟ يعني صبتوا الهدف. سبتوا الهدف تو هذاك، ثبتوا الهدف هذاك، ها الكرتوشه جات في الحيط. تو هذه خدمة هذه؟ جاب ربي جات عملية بيضاء، ما كانش راهو ما بقاو منكم كان زوز. استنى فيها عاد انت، نمشيو الكنا، خاصة انا باش ترتاح مني. عم رشيد، كان يستشهد رجب في ساحة الوغاء، شكون باش يجيب لك القهوة؟ بجاه ربي سامحوني، اسمع ما تاخذوش في خاطركم يا جماعة، بجاه ربي. شو عايشك عم رشيد هذيا راهو ما يا اخي تدخل في افهامكم باش ناديو سي رشيد، ها؟ شبيكم قبل كنتوا تناديو سي حموده؟ حرام فيا انا سي رشيد. خاطر سي حموده ما نجموش نعيطوا له عم حموده. هاي شوف يا سيدي، شو الخدمة كيفاش؟ ها؟ هاتف جوال وسط عملية بيضاء. سيف يا سي رشيد. شو يحب؟ Oui سيف. واضح. شو اللي واضح؟ يلزمنا نخرجوا tout de suite. شفما؟ عندنا مهمة ويظهر لي عملية حمراء. باهي، هاي هاي يا جماعة، هاي هاي الناس الكل برا، هاي هاي يا سيدي اخرجوا نغادروا المكان، وغدويك في نفس التوقيت هنا. سيبني عاد سلمى عاد. انت اول مرة نهز لك كرهبتك عملت عرور، اش نعمل لك؟ بوك هز لي كرهبتي. باهي باهي، اني كملت الخدمة اني مروح. اش طيبت؟ مقرونة، ديما مقرونة مقرونة يا زينة عاد. هيا bisous اني جاي. يا اخي شبيه هذا؟ وين نعرف عليه؟ يا عمار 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 شبيه مد الاربعة؟ اش صار له؟ فيق يا رجب كلا فيك راه. سيف، شبيه عمار؟ ما نعرفش عم رشيد، انا نعمل في recherche على الحالة نتاعو، ما فهمتش شنو. يا عمار فيق، تثبتش على حاجة بابا. يا ودي تعرف على شنو يثبت؟ شنو؟ لقيته في الكرهبه دايخ. في الكرهبه دايخ؟ وريقت فيها زاد. يا سيف شبيه؟ عملت recherche عم رشيد، ما لقيتش عليه حتى معلومة. يا اخي شبيك ما كلمتش l'ambulance ولا حاجة؟ شوية يا عم رشيد. شو؟ زيد، من غير ما تحاولوا تبدلوا الشيء، أنا الإمبراطورة ومن اليوم باش نعاودوا نبدلوا التاريخ، على خاطر نهار من نهارات الراجل قال للمرأة أنا اللي نحكم، أنا اللي نتكلم وأنت تسمع، أنا اللي نؤمر وأنت تنفذ وفمك ساكت. فمن اليوم مع الإمبراطورة الرجال الكل باش يخلصوا الفاتورة، والغلطة باش تتصلح، والمشامية باش تتقلب. من اليوم بعد 8 متاع الليل ما عاش نحب نشوف جنس راجل في الشارع، ريحة ذبان ذكر باش نقطعها من البلاد. ويا ويلو ويا ويلو اللي فوت عتبة بيت دار، نسيب عليه الكأس ما يقتلوش أما يقطعلو الشاهية ويرقدوا. السلطة للنساء، السلطة للسلطانة، السلطة للإمبراطورة. شنو سيف الفيديو اللي حطيتها هذه؟ مش انا اللي حطيتها. شكون هي اللفعه هذه؟ ما حطيت شيء انا، راهو apparemment فما شكون piraté لي l'ordinateur نتاعي. شنو؟ كيفاه؟ انت piratاوك؟ تاعي.